السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما كتشوفوا هاد التجربة هادي نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وهي تجربة مزيانة للناس اللي عندهم دروج. وهاد النوع ديال هاد القفولة هادو كما كتشوف، هاد النوع ديال هاد القفولة هادو ما عندهمش الحل كيدير انك تحلهم سيرتو الا كنتي في الطاج الثاني او الثالث. اذا صعيب صراحة، وقلت علاش ما نفكرش شي طريقة باش بلا ما تبقى تهبط تطلع الدروج. كاين داك الكاش، ولكن القفل العادي. قلت علاش ما نشوف شي ابتكار او شي طريقه انني نتوصل لهذا الحل هذا. كما كتشوفوا راه 220 باش خدام هذا، غير باش نكونوا باش نعلمكم 220 غادي دير لي واحد البلاستيك، وغادي تجمعي ان شاء الله واحد الكوفر غادي دير ليه في الباب. وكما كتشوفوا هذا هو الخيط اللي جاي من 220 كما كاينه. الفوق شتي، الفوق كاينه 220، اما لتحت ما كايناش. ها شتي ما بين هذا وهذا، حتى الا درنا الفاز مع هذا عاد كيعطينا. علاش حنا دابا كنشوفوا نجربوا حنا غا واش فيه الضوء. هذا هو الترانسفور، هو هذا ديال الترانسفور، هو هذا هو اللي غادي لنا. انا غاتيستي هذا مع هذا هو اللي ترانسفور. هادو ضين البيض والكحل هو ترانسفور. شوف ما كاين لا ضوء ولا والو، ولكن الا بركت على الباسوار غادي يطلع الضوء لهنا. هو كيكون الفوق دابا هنا ما كاينش فيه الضوء، يعني باش تقولوا الحذر زعما باش تقولوا على حساب الضوء راه ما كاين لا ضوء ولا والو حتى تتبرك. ونورمالمون بقى باقي ان شاء الله غادي نغطيو وغادي تلقى داكشي في الفيديو الثاني ان شاء الله.